سدوا لي فمي وربطوا لي يدي ورجليا ولاحوني من فوق واحد الجبل. انا سميتي هاجر، ملي كانت عندي 16 عام كنت كنقرا في التاسعة. عندي واحد صاحبتي intime ديالي، ما كنتفرقوش على بعضياتنا بحكم اننا تنقراو في مدرسه وحده وساكنه حدايا الباب على الباب، كنمشيو بجوج وكنجيو بجوج، ما كنتفرقوش. واحد النهار كنا خارجين من المدرسة كالعادة بحال ديما، جايين وكنهضروا وكنضحكوا حتى تبعتنا واحد الطوموبيل كحلة. منين عقنا بيهم بقوة الخلعة عطيناها عين الجري، جريه وحده حتى للدار. من بعد تلفتنا يمين وشمال ما لقينا حتى واحد. هي دخلت لدارهم وانا دخلت لدارنا. صافي انا منين دخلت للدار نسيت الموضوع، باقا كنعقل مع 3:30 ديال العشية. ماما وكيف العادة كتنوض كتسد الشراجم كتسد البيبان، كنطرقوا علينا. الدار اللي ساكنين فيها ديالنا فيها جوج طبقات عاد السطح، ولكن من الديور اللي كيكونوا قصار ماشي عاليين. ماما غير كملات وطلعت نعست في بيتها، وانا بقيت كنتفرج لتحت. ايوا حتى دخلوا عليا واحد الوحدين ملتمين ومدرقين وجههم ما تتبان فيهم حتى حاجة. انا بقوة الخلعة تشوكيت، كرمت في بلاصتي، هما دغيا زربوا عليا، سدوا لي فمي وكوعطوني وخرجوني معاهم. ركبوني في الطوموبيل كحلة نفس هذيك اللي كانت تابعانا الصباح، وانا كنسمع فيهم كيهضروا مع واحد الراجل وكيقولوا ليه شوف هيا راه جبناها. هو الدورة اللي غادي يتلفت عندي ويطلع عليا، قال لهم راه ماشي هادي. بدا كيغوت عليهم، قال لهم انا قلت لكم جيبوا لي اللي شعرها قصير، وهنا داوي على صاحبتي. قالوا لي ودابا اش غادي نديروا في هادي؟ قال لهم شغلكم هذاك، قتلوها وعرفتي اش غادي ديروا، ربطوها ولوحوها من الجبل. انا هنا ربي اللي مطالع بيا، صافي ما عرفتش واش كنحلم ولا بصح ولا فعلا. ربطوا لي فمي وايديا ورجليا ولاحوني من واحد العقبة كبيرة. انا بشق الانفس باش كنت غادا كنزحف حتى وصلت لل chantier. شافني واحد مول الطاكسي شدني وحل لي فمي ويديا وقال لي شكون اللي دار لك هاد الحالة؟ فين كنتي؟ انا بديك الصدمة وكنحاول نستوعب شنو وقع ليا ما جاوبتوش، بقيت ساكته. وصلني مسكين حتى للدار الله يجازيه بخير. منين دخلت لقيت ماما مازال ناعسه ما جايبه للدنيا اخبار. مشيت لعندها وبقيت كنبكي وعاودت لها على شنو وقع ليا. ماما بقات مصدومة، وليدو كيفاش دخلوا؟ جينا نشوفوا لقينا يمكن لا دخلوا من البالكو، يمكن حيت كان الباب ديالو ماشي صحيح. هادشي اللي قلنا حنا والله اعلم. غير صباح الحال مشينا ديكلارينا عند البوليس، هما داروا البحث ديالهم، ولكن لعدم كفاية الادلة تسد الملف. مع ان حدا المدرسة الدنيا عامرة بالكاميرات، وفيما كنسولوهم كيقول لك ما شفنا والو، ما بان لينا والو. كمدناه وسكتنا وحسبناها عند الله. جا عندنا ولد عمي عاودنا ليه شنو وقع، هو كيعرف شي فقيه. مشيت انا وصاحبتي وماما وهاد ولد عمي عند هذاك الفقيه، عاودنا ليها شنو وقع. قال لي هاري ايدك، وريتها ليه، وصاحبتي تا هي وراتو يديها. قال لي انت ما عندك حتى حاجة، ولكن صاحبتك راه زهريه. بقيت كنوصف ليه في دوك الناس شوية ويقول لي قال لي حفظكم الله، هادوك راه كيشدوا الزهري كيف ما كان، كبير ولا صغير ما على بالهمش.